بسم الله خاوتي، السلام عليكم. عندنا nouvelle installation chauffage central apparent. رانا في شعيبه 6900. بدنا حندير لكم فيديو خفيف باش الناس اللي حابة تستفاد وحابة تخدم تكون عندها نظره على الخدمة. هاي لك هذا ال balcon l'équipe، هذا البالكون تاع الكوزينة. رانا درنا له هنايا la chaudière كيما راكم تشوفوا فيها. هاي ليك apparent multicouche diamètre 20. درنا له هنا la chaudière هنا. هذه l'appartement تاع l'AADL فيها 5 radiateurs، chaque chambre فيها رادياتور، يعني deux chambres coucher، radiateur radiateur، والصالون ثلاثة والأربعة avec sèche-linge. ها هي خوتي، ركبنا له هنا citerne، حاجة ما شاء الله، حاجة نقية، l'esthétique 100%. ها هي خوتي. L'installation هنا تاعنا ها هي راهي في السما. حيكون هنا PVC نحاس اللي رانا خادمين به la chaudière، عاودنا ريكيبيريناه من l'appartement هذيا. كيما على بالنا بلي الباره تاع السازه يدير 450 الف، يتسمى في عوض عندنا نشرو زوج بارات، عاودنا قطعنا قلبنا الباره تاعنا لا مليحة لا تصلح وما كانش فيها ال risque على ناس الدار هذيا، عاودنا ريكيبيريناه وخدمناه. هاي هنا عندنا sèche-linge في ال douche inox، حاجة ما شاء الله ثقيل بوه، ما تخافش منه لا ينثقب ولا يتشهب ولا كاش ما يصرالو. هاي l'installation toujours في السما، راح يكون هنا في plafond PVC، حيلقاو كاع تيوات، تشوف غير تيوات تاع sèche-linge هابطين منه. هذا premier radiateur، deuxième radiateur خاوتي ها هو ال hall هذايا، درنا له radiateur deux éléments aluminium global، حاجة ما شاء الله. Installation هاهي l'écartement تاع les colis، حاجة vraiment شابه. انا كعامل ك ك كيما نقولوا كمرصص ونخدموا ال chauffage central منا، الحمد لله حاجة رانا خادمين حاجة ما شاء الله، ودرنا كاع les possibles تاعنا باش تخرج شابه، وخططنا على l'installation باش مش راح تبان غدوه ما غدوه. هاي ليك l'installation حنا حيكون caisson بال placo-plâtre، راح يتغطى كلش هنايا. هنا première chambre، هنا درنا لها radiateur huit éléments global toujours aluminium، حاجة شابه ما شاء الله. هاي ليك l'installation تاعنا درناها بالعاني في السما باش تعاون في كيما نقولوا في pression تاع الماء تهبط الرادياتور مليح. مش راح يقول لك مول الدار باللي يا ودي الماء ماهوش يحمل الرادياتور، نص جهة دافيه وجهه باردة. رانا خممنا على كل حاجة. هاي ليك هذا la troisième radiateur، quatrième radiateur chambre à coucher، هذه تاع les enfants. هاي le même système تاع ال chambre à coucher اللي مليح، وهذه كيف كيف. هاي هنا كاين بلاكار، كاين dressing. ها نقول لكم جوزنا تيوات تاعنا في السما، ها هابطين من الفوق، درنا لهم deux purgeurs، يعني deux soupapes تيام، حاجة شابه، téflon liquide نتعاملهم بلي تيفلون. هاي toujours بالفا. هاي كيف وهذا الصالون. هنا صالون شوية كبير، درنا له radiateur deux éléments كيما تاع ال couloir، toujours aluminium global، حاجة ما شاء الله. L'installation لهنا toujours تاعنا واصله لهنا بال vingt من نقل العساس تاعنا، خاطر كاين هذا من قبل التالي، الرادياتور من قبل التالي تاع ال hall، تما من نحبس وقلع بالساس حتى ال hall مليح. ان شاء الله تكون عجبتكم الخدمة l'équipe. بارطاجيو لنا الفيديو. هنا كاين شوية كيما نقولوا réseau ناقص، ما قدرناش نديرو ال live. هاي صافي. المهم السلام عليكم l'équipe.